بسم الله الرحمن الرحيم. يعني اضطرينا نهضروا على الصحة. دون الصحة المواطن المغربي أصبح الهاجس ديالو، المشكل ديالو الرئيسي كثر صبحت الصحة كثر من الخبز، كثر من الشرب، لأن الإنسان كيقدر يصبر شوية على الجوع، بزاف كيصوم رمضان كيصبر، يقدر يصبر على بما يسمى على السقاطات، يصبر، ولكن على المرض حتى واحد ما كيقدر يصبر. وصبحنا أن السبيطارات ديالنا عاجزة تستقبل المواطن وتعطي للمواطن بدون استثناء، بلا حسابات، بلا كذا بلا كذا. راسي كيحرقني، كرشي كتحرقني، فيا الروماتيزم، فيا ال cancer، فيا القلب، فيا كذا، خصني نمشي للسبيطار، وخصني نمشي للسبيطار، خصني نجبر يعني جميع الضروريات اللي تخفف عليا المرض ديالي واللي بما يسمى تعالج. هذا هو المنطق ديال الصحة. والدول اللي كتحترم نفسها ومتقدمة ولا متأخرة سميها كما حبيتي، يعني الصحة هي من الضروريات الرئيسية ومن حقوق الإنسان. حنا 60 سنة ديال الاستقلال بدينا جوج أنواع السبيطارات، السبيطارات ديالنا ديال الشعب، وهو أنه تسبيرينا ما كاينش، والمعاملة والإمكانيات والله غالب، والأطر ما كاينش، وكل شيء عليه ما كاينش، كاين الهضرة والناس يعني معايرنا، والممرض الله يكون في العون، والأطباء الله يكون في العون، الطبيب ماشي قابل لك عليه ماشي نبداو نوصلو من يرد البصر على الطبيب. الممرضين فتش عليه فحال كتفتش على بالفتيله والقنديل، لأن الأطر ما كاينش، واللي كبير وخرج la retraite ولا خرج المغادرة الطوعية ولا ما تعوضتي، وسبحان القطاع الصحة كيعاني واحد المعاناة لا حدود لها ولا مثيل لها. إذا الناس اللي كتستفاد من الخيرات المغرب كيحرق راسها كطير كتصدق باريس، كيحرق طهران كتصدق باريس، جنيف، فرانكفورت، في مدريد، في كذا في كذا في كذا، كتعالج وعندها الطريقة ديالها اللي كتعالج بها، كلشي الامكانيات موجودة، الفلوس موجودين، كلشي موجود. اذا عدلوا السبيطارات ديالهم في فرنسا، وعدلوهم في اوروبا، وعدلوا السبيطارات ديالهم في امريكا، والمواطن ما عدلوا والو. وصبحنا عندنا جوج ديال الطبقات ديال المواطنين، المواطنين اللي كيتمتعوا بالخيرات ديال البلاد كاملة وكيمشيو يداواو في انحاء العالم كما حبوا ورضا، وكيجيونا غير صح وكنزيدو نعاونوه، كنزيدو الشحال في طاهر المعلوف. كيمشي يتعالج على الطار ديال الدولة، ولا كيمشي يتعالج على الطار ديال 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 بما يسمى الوزارة، وكيمشي يتعالج على طار عنده الفلوس وكنزيدوها، وال pauvre حين كيمشي للسبيطار ما كيصبح حتى شي حاجة. هذا منكر، هذا منكر. هادو هنا كاين المغرب يعني فيه جوج ديال البشر، كاين الاسياد اللي موفرين كل شيء، قطاع القضية الصحة ما كيعانيوش منها. حنا متفقين ان المرض كيجي من كل واحد، كيجي ال pauvre من المسكين وكيجي للغني، هذه ما اختلفناش فيها. ولكن المسكين حين كيجي المرض كيجي المرض على مرض، عنده مرض الجوع، وعنده المرض البطالة، وعنده المرض الفقر، وعنده المرض الامية والجهل، ثم كيجيه المرض الجسد. وهذه المصيبة، فالمصيبه كتصبح يعني في امان الله كارثة على المواطن. والناس يعني اللي كيستفادوا من خيرات هذه البلاد، هذه القضية المرض ما كيعنيوش منها، كالطائرة كتوزن، كيسقوا باريس، كيمشي يداو في فرنسا، كيمشي يداو في اسبانيا، كيمشي يداو في كندا، اينما كان تما يعني الامكانيات ديال كذا اي ما عندهم كيمشيو كل سهولة. الطائرة طايرين هابطين غير بهم هما. ايوا حنا كاين وزير الصحة قلنا سداونا، قلنا شنو؟ لا حنا بنينا لكم المؤسسة، حنا طلعنا سبيطار، طالعين بالبهيم والخلاف في في الجبال والصحراء، بنادم ما كيصبرش اسبيرين. قال لك انا عندي الصحه، الصحة مولاي خصها تكون الصحة فحال نداوى فحال الفرنساوي، ونداوى فحال البلجيكي، ونداوى فحال الاسباني. مال هذوك احسن منا؟ و60 سنة استقلال عندنا حنايا. السي هادو جوزوا الحرب العالمية الثانية وطيحوا كل شيء، طيحوا على بعضهم وبناو. علاش؟ لان الناس اللي تما كتحكمهم وكتسيرهم وكذا ناس وطنيين كيحبوا بلادهم، بناو بلادهم. وحنا الناس هادو كيف الناس هادو ما بناو شي سبيطارات ولا مؤسسات. الدواء ديالنا اغلى دواء عليه المسؤول في العالم. كيف الدواء ديالنا غالي على فرنسا وعلى اسبانيا وعلى بلجيكا وعلى هولندا. المغربي كيدخل عند الطبيب كيعمل له لائحة فيها كولوميت كام، تيجيبو جيبو جيبو جيبو، كيصيفطو حين كيمشي لل pharmacie كيوال اخو ما كيربح شي 50 درهم في النهار، وعنده الريسيتا فيها 1000 و2000 درهم و 3000 درهم الدواء. كي يعمل لها يا عباد الله؟ شنو هذا؟ ماشي ممكن. القضية الدواء ديال السبيطارات نحلوها. الله يكون في العون عباد الله، اتقوا الله الاغنياء في البلاد، مولوا الملايير اللي عندكم والملايير اللي نهبتوها دخلوها، مولوها في قطاع الصحة وقطاع التعليم، لأن التعليم والصحة عندهم ارتباط مع بعض. حين كتكون الأمية كتكون الأمراض أخطر، لأن الوقاية خير من العلاج. أمي ما كيعرفش يعالج ابنو، كيلعب في التراب وكيلعب في الزبل وكيلعب في كذا، لأن الله يكون في العون. ولكن حين كيكون واعي واخا كيكون فقير كيعرف يتعامل، كيكون كيعمل الوقاية. إذا الأمية والمرض وهذه كارثة. حنا كنقولوا للناس اللي عندها الملاير وعندها كذا في البلاد هذه، تخمم تجي دير في القضية هذه الصحة، ما تقوليش كاين déchet المغاربة. لا سي، حنا مغاربة كاملين غنداو كاملين ولا نطيرو فرنسا كاملين، نجيو حتى حنا مالنا الطائرات ما يعملوا الناس، حتى حنا يعبدونا فرنسا يداويونا. انتو كنمشي داو فرنسا، داو اسبانيا، وحنا كي ما نداوش. عدلتونا الحيوط، والحيوط ماشي المستوى. سبيطار ديال صانية الرمل اللي عندنا حنا في تطوان، سبيطار صانية الرمل شنو جات فيه من عهد الاستعمار؟ قولوا لنا شنو جات فيه. وسبيطار جهوي هذا، موالين العريش كيجيو، موالين الشاون كيجيو، غماره كاملة كتجي، النحاسه كامله، الجبوله كاملين، الروافه، كلشي كيجي لسبيطار تطوان. من دا كيجيو حتى من القصار ومن الريح ومدن اخرى ديال المغرب. ومشيو نتوما غيستوعب داكشي. القسم القلب فيها 4 chambres، 4 chambres، واحد، جوج، ثلاثة، ستة، ثمانية الكاميرات. طلع من فوق من الطبقة الثالثة كذا كذا، بنادم مقدس مسيب على بعضهم، أطباء محولين الله يكون بالعون، ممرضين محولين الله يكون بالعون، وكنرجعوا على بعضنا. حنا كندورو في الاطباء والاطباء كيدورو فينا، حنا كندورو في الممرضين والممرضين كيدورو فينا، وما كنفهموش بعضنا وكندورو ناكلو بعضنا. راه ما عندنا المشكل ماشي هو الطبيب ولا المشكل. وشحال الاطباء ديالنا هزروا وخرجوا، علاش خرجوا؟ علاش قرينا حنا هاد الاطباء؟ خسرنا عليهم الدم الجوف ديالنا حنايا، بالضوء، بالبنايات، بالمدارس، بالكتب، كلشي قريناهم حنايا. باقي ساعة سمحوا فينا ومشاو يداويو الفرنساويين والكنديين والميريكانون. آلاف الأطباء ديالنا على بركة كيداويو النصارى، الناس اللي مرفا، وسمحوا فينا ومشاو بحالهم. علاش هادشي؟ علاش؟ روح الوطنية فين مشات؟ حب الوطن فين مشى؟ حب الملك اللي كتقولوا فين مشى؟ يلا شنو تقولوا لنا؟ هذا المنكر. ممرض كذلك وحدين مع راسه، ممرض قبل 200 و 300 الناس، كي غيعمل؟ مشكل الصحة خصكم تناقشوه بجدية وتناقشوه بجدية وتحملوا المسؤولية ديالكم، وبالخصوص الأغنياء بالبلاد. بركة من الناس، بنيو لنا السبيطارات وبنيو لنا المدارس وكونوا لنا الأطر وعملوا لنا الأطباء. نداوى، خليني بجوع ما تخلينيش مريض، وخليني عريان ما تخلينيش مريض. حين مرضنا ونسبيطه ما نصبح حتى شي واحد. قراميط اصبر رميط، رماد رماد، هذا رماد على العيون. قال لك رميط، اصبر رميط، اصبر ريح. بقاو ماشيين حنا بهاد السلوكات هادي. الاطباء كلشي هرب، خرجوا على برا. علاه؟ ماكله فينا والنعله فينا. كل واحد يتحمل المسؤولية ديالو في هاد البلاد. وحنا كنبلغوا وكنقولوا اللهم هذا منكر واللهم فإني بلغ، لان هادشي هذا ما تيطولش. هاي دابا الاسلوب هذا هو السبيطار خاصني باللي عطا. اما السويسي وابن سينا، واحد كيجيو الناس من تما كيقول لك يدخل جهنم وما يدخلش السويسي. من دوك كيدخل في الباب هو كيتصلح حتى كيزعطوهم. كفانا من الضحك على الدور. ها تيلعب، سمع اش كنقولوا لك، وتعطيها بجدية وسده بجدية. كاين شي لا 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 لا، الصحة ما كايناش. وباش نكونوا واضحين مع بعضنا، الصحة هو انا كمواطن نمشي للسبيطار نصبر اللوليه، نصبر المعاملة الحسنة l'urgence، ماشي كنصبر l'urgence ندكنا حتى انا بالمرضى والناس، يعني الممرضين وحدين، الطبيب ولا جوج اللي تما واحد، من غادي قابل وكتسيبونا على بعضنا. فكروا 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 جديا وناقشوا جديا، وباركم الضحك على المغاربة. ما بقاوش يقبلوا الضحك دابا، لان كنعيشوا الواقع. اجي سي وزير كذا كذا، جي عندي نعبيك للسبيطار، تو السبيطار نوريك خبايا الامور. خلينا من التبنتيرو والتبيض الحيوط، وحين يجيو نعملوا صبانات ونعملوا ليدرا جدادين على ليلي وقال احنا كذا كذا كذا، تصبوغ السبيطار الحمير. الواقع الواقع، اجي عندي وزير الصحة نعبيك للسبيطار، توف كيف كيتعامل المواطن، ما عندوش فاقد شيء لا يعطيه. قال لك الدواء، قال لك دا، اش من كاين دواء ولا صباح. مواطن عاجز من ناحية الصحة، صحة صحة صحة. وكوبا محصورة 60 سنة وهي في الاوز ديال الصحة والاطباء، وماذا فرق بيننا وبينهم؟ قال لك حنا ما عندناش البترول، واش من بترول؟ حنا عندنا احسن من البترول، حنا عندنا بنادم، حنا عندنا بنادم، بنادم ما انسان ولا ما غير عندنا، هو اسمى واقوى. اللي عندنا حنايا قال لك ما عندناش البترول. كوبا ما عندها والو، عندها الاقتصاد، عندها الاقتصاد الحلو، كان عندها السكر هي اللي عندها، وعندها الصحة ومحاربه الامية. الملايير خسرت محاربة الامية في البلاد، الملايير خسرت الامية باقا وزادت. فين كيمشيو هاد الفلوس محاربة الامية؟ فين كيمشي؟ قولوا لنا. اللي كتهضر معاك يقول لك هو النهي مخدر. خصو يجيو لجان يبحثوا في هاد الملفات هادو، هادو جرائم، هادو ما الجرائم اللي خصهم نتحاسبوا عليهم المسؤولين اللي مسؤولين عليهم. والاطنان د الدواء جبرة كيخرج الجرائم كتفسد، كيسيبوها ما كيعطيوهاش للمواطن في عدة جهات. خرجت الجرائم وخرجت فاين لجان التفتيش، فاين وزير الصحة قدام كيقلع علينا الزيت. اجيونا كاو وهضروا معنا كاو، وحنا كنوصلوا للمعنيين بالارض. اللجان يجيو يشوفوا الملايير تخسرت لمحاربة الأمية، الأمية زادت، هادوك الفلوس فين مشاو؟ قال لك غنمشيو للمحسنين، فين بقى شي محسن؟ فين هاد المحسنين؟ فين محسن؟ واخا كيكون كيعطي، حين كيشوف الناب ما كيبقاش يعطي، ما كيشوفش الناب وكيتحاكم على الناب اللي كيعمل. كنا كنهضروا على الديوانه، قلنا لكم مراخه الديوانه، هانتم كتشوفوا الديوانه، ها 17 مصبرين، ها 13، معنى ان ما كناش كنكذبوا، وعندنا اللجان البحث الناب على طاقة الشعب هذا. وحنا كنوصلوا كنقولوا بارك انا نكذب. قال لك لا لا لا، الملك ونعرف. كتكذبوا على الملك نتوما، كتقولوا شي الصح نتوما للملك، لان اللي كيكون كيحب الملك كيحب البلاد كيخدم البلاد، وخصكم تخدموا البلاد وبارك الناس. الصحة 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 والسلام.